السلام عليكم، معاكم معبير من مطبخ بيرو شانيل. النهارده بقى معانا طريقه البيدي فور. احنا هنا حطينا الزبده، هي 700 جرام من الزبده و300 جرام من السكر. حطينا الاتنين مع بعض وبنلفهم في العجان. تمام. وبنحتاج معاهم 4 بيضات، سوري 3 بيضات، ومعانا كيلو من الدقيق اللي هو الضحى. ده احسن، يعني يعتبر حاجة كويسة شغالة معانا. تمام. وبنقعد نضرب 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 كده اهوت في العجان بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. كل شوية بفتح عليها واجيب اللي في الجناب وانزلها برضو كده اهوت، عشان كل ما تضربي الزبدة اكتر كل ما النتيجة تكون معاكي كويسة جدا. تمام. ونقعد برضك نرجع نضرب في تاني فيها. تمام. وهي اهو بقى بننزل زي ما قلنا كده من الجناب كلها، واللي في المعلقة بتاعتنا بالتولة. وبعد بقى ما ضربناها تاني، تمام، بقت اللون الفاتح اللي حضراتكم شايفينه ده، يبقى كده تمام خالص. هنحضر بقى معانا البيض وعليه الفانيليا، اللي هما 3 بيضات زي ما قلت لحضراتكم، ومعاها الفانيليا. وهننزل بالبيض مرة واحدة، ما تقلقيش، زي ما بقولك كده اعملي. شايفة اللون بالشكل ده؟ اول ما نوصل للون ده بالظبط ننزل بالبيض، ما تسرعيش وتنزلي البيض قبل المرحلة دي. تمام. خلاص هنرجع بقى نشغل العجان وناخدها كده كام لفة لغاية لما احس ان البيض اختفى نهائي. اهو بصوا، ما بقاش موجود خالص البيض. تمام كده اهوت، احنا تمام كده اهو. هنعمل ايه بقى في الخطوة اللي جاية؟ طبعا العجان مش هتقدر تاخد معايا دقيق، زي ما حضراتكم شايفين انا حطيت كيلو الدقيق كله. فانا فرغت بقى اللي موجود في العجان في البلاستيكه ديت زي ما حضراتكم شايفين، والبلاستيكه دي عليها على الدقيق دوت معلقه صغيره من البيكنج باودر. تمام. ودلوقتي عجنتها وقسمتها نصين، نص هعمله للابيض ونص للشوكولاته. تمام. الشوكولاته دوت هنضيف له الكاكاو الخام 3 معالق بالظبط، ولو عايزه تزودي زودي بس مش قوي عشان ما تبقاش غامقه قوي معاك بقى. تمام كده العجين بتاعنا، ونشكل البيجيفور بالشكل دوت، الشكل الورده. تمام. وبنكون مسخنين الفرن على درجة حرارة 160 عشان اول ما نخلص الصينية على طول نحطها، لان انتوا زي ما انتوا حضراتكم عارفين اليومين دول بقى جو حر، فايه ده كده الافضل حاجة يعني. تمام كده. وهعمل بقى شكل تاني اللي هو شكل شبه اللوزة كده اهو بالشكل دوت. وهنكمل بقى بقية شغلنا البيدي فور. ودي بالشكل دوت اهي، حبيت اوريها لكم. وهنا برضو عملنا الشوكولاتة بعد ما خلصنا الابيض بالشكل دوت اللي هو الطويل ده كده. تمام كده اهو، ده كده خلصنا الشوكولاتة. وهتشوفوا بقى مع بعضينا الكمية قد ايه، بسم الله ما شاء الله. يعني احنا خلصنا الشوكولاتة وعملنا جزء تاني اهو، ادي واحد، ادي شكل تاني. حطينا مربى في النص، مفيش مشكلة المربى ما تخش. ودول اهم دخلت صينيتين فوق وتحت. ودي النتيجة بقى معاكم اهي. ولو حابة بقى طلعي افتح من كده مفيش مشكلة. بصوا التسوية حاجة جميلة جدا ومش مستحمل خالص، يعني دايب دوبان، حاجة يعني من الاخر زي الجاهز واحسن كمان. وحاجة كده نظافة كده من مطبخك كده بايديك الجميلة دي، تعملي احلى بيجيفور لعيلتك ولاطفالك. تمام. ولاولادك يعني. بصوا الكمية بسم الله ما شاء الله. انا حبيت اوريها لكم من كيلو دقيق عملنا قد ايه من البيجيفور اهو، شايفين بسم الله ما شاء الله اللهم بارك اهو. واحنا طبعا هنلزقه مع بعض وهتشوفوا ازاي هنعملها مع بعض. تمام.
ابتدينا بقى حطينا المربى وبنلزق بقى كده كل اتنين شبه بعض بالشكل اللي حضراتكم شايفينه زي كده مثلا. تمام اهو. وده اول حاجة. وعملنا شوكولاتة برضو نفس الشيء اهو، بنلزقه بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. وسيحنا بقى شوكولاتة البني وسيحنا الابيض برضو، بس ادي البني اهو ابتديناه كده اهو. بتعملي الشكل ده كده ويبقوا بعاد عن بعض عشان ما يبقاش لازقين جنب بعض. تمام اهو. وتنطريها كده عشان برضو ما يبقاش فيه شوكولاتة زايدة. اوكي. والحشوات بقى اللي انا عاملاها ليها التشكيل بتاع البيتي فور، حاطه الفرماسي ومكسرات وفستق ناعم و اهو وبندق ومكسرات يعني عموما. تمام ده كده خلصنا. ادي الشوكولاته وريتها لكم عشان برضك تشوفيها ازاي، وبتبقى ازاي احنا بنخليها نوصل للحاله دي كده الشوكولاته تسيح معايا. ان انا بعملها بالحمام الميه وبنحط لها سنه زيت صغيره. ادي بقى هنا ال التشكيل بتاعي، نوعين من الفرماسيل الالوان، وادي الابيض الشوكولاته البيضة سيحتها برضو بنفس الطريقه عن طريق الحمام البخار. وبرضو همسك بقى البيجيفورايه كده اللي هي اتلزقت دي كده، بصوا بالشكل ده، وهنرصها كده في قلب الصينيه ونبعد بينهم وبندخلها التلاجة بتشمع كده، يعني نحس ان الشوكولاتة بتاعتنا مسكت يبقى كده تمام. ونبدأ بقى في تشكيل بقية البيجي فور، وهيكون النتيجة معانا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. تشكيلة جميلة جدا من جميع الأنواع كده، الفرماسي البني، الفستق، المربى، الشوكولاتة البيضة، الشوكولاتة البني، شايفين. ولسه برضو معايا بقية الحاجات ديت اهم، وهعملهم بقى مع نفسي كده على جنب كده اهوت. تمام. واتمنى ان شاء الله الوصفة النهاردة تعجبكم وتجربوها، وكل سنة وحضراتكم طيبين. وكده خلصنا الحمد لله حاجات رمضان.